عام 2012 انتشرت قصة غريبة عن اختفاء طائرة ركاب في الهند. يقال إن طائرة بطول 30 مترا ووزن 50 طنا اختفت دون أي أثر، وبعد 13 عاما ظهرت رواية تقول إنها وجدت مركونة في مطار كولكاتا. القصة تزعم أن شخصا ركنها في منطقة نائية ثم نسيت بالكامل، لكن الحقيقة لا توجد أي سجلات رسمية تؤكد هذا الحدث. فهل كانت مجرد أسطورة رقمية؟